انا كنقري l'anglais، فهمتي؟ يلا قولي شي جملة ب l'anglais. That your life is really interesting. اشنو قلتي؟ سبيتيني. وحيدي لي ديك الفلتر الله يرحم والديك. لا، ما دايرش فلتر. دايراه، وجهك ماشي هو هذاك. مابقاش بغات تهضري. Oui، السلام عليكم. علاش مصيفطه لي وانت ما موجداش؟ علاش؟ حيتاش بالي بزاف ديال الناس طالعين، donc ظنيت انه على الاقل غنتسنى واحد ساعة ولا نص ساعه. لا، وقبل ما تصيفطي ال guest خاصك تكوني موجده. تخيلي دابا يجي يطلعك وتباني بالكاميرا، راه ما نبغيهاش لك انا. اه بصح، لا ما كنتش لابسه غير الزيف، راه كنت لابسه حوايجي. وهاد الزيف دايرة انت كديريه ولا غدرتيه؟ لا، درتو دابا حيت شعري فازق. ها حيت شعرك فازق، حيت ماشي انت كديريه. اه لا، ما كنديروش. هكاك. وحيدي لي ديك الفلتر الله يرحم والديك. لا، ما دايرش فلتر. دايراه. أوه، اشرف خويا، شكرا اخويا اشرف، الله يكبر بك. والله ما دايرة. حيدي داك الفلتر اللي راكي دايرة، راكي مفلتريه وجهك، وجهك ماشي هو هذاك. ولكن فاش كنكليكي على effet نشوف. صافي ماشي مشكل. اسمك الله انكوني، شكرا. سميتي ندى. صقر، شكرا يا صقر. ندى، ندى مرحبا اختي ندى. ندى شحال في عمرك؟ عمري 27. ندى 27 عام، في ساكنة؟ ساكنة في الرباط. ساكنة في الرباط. عمرك تزوجتي؟ لا. عمرك لا تخطبتي لا حتى حاجة؟ لا. ندى 27 عام، ساكنة في الرباط. وشنو كديري في الرباط؟ انا كنقري. كتقري؟ اه. اش كتقري؟ كنقري l'anglais في واحد ال centre privé. واش كتقراي ولا كتقري؟ لا، كنقري centre ديال les langues، انا كنقري l'anglais، فهمتي؟ يلا قولي شي جملة ب l'anglais. Well, I think that your life is really interesting. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان سحرا فأبطله يا رب. اشنو ما فهمتينيش؟ اشنو قلتي؟ سبيتيني. ها قولي، ها شوف، ها ما شوف، لا ما تجبد. ال live ديالك intéressant. لا ما سبيتش، قلت لك الفكرة ديال ال live ديالك intéressant زعما، فهمتي؟ عاوديها. الفكرة ديال ال live عاوديها ب l'anglais. ديال الناس. I think that your live idea is really interesting. كوا شي هذا. واخا ندى 27 عام في الرباط كتقري l'anglais، الله يسر ليك. قولي لي يا ندى، كديري شي مصيبة كحلة في فمك، شي بليه، شي كارو، شي شراب، شي مصيبة، شي نفحة؟ لا. ها؟ لا. كتصلي شوية ولا والو؟ كنصلي في رمضان. مزيان. دايرة contrat ولا؟ انسان هو اللي يصلي في رمضان، مزيان. وهذا الراجل اللي كتقلبي تزوجي به، شحال بغيتي يكون في عمره؟ بين 35 و 48. من 35 عام حتى ل 48 عام. والمواصفات والشروط؟ يكون خدام ويكون بعقله ويكون ناضج، ويكون طويل حيتاش انا طويلة. شحال فيك في الطول؟ متر 71. اها. واخا شوفوا ام بي سي خويا تكلف اخو الله يرحم والدينا، لا بالك شي واحد طلع راه انايا انا عندي القضية مبلوكيه. تعاون، عاون الفريق الله يرحم والدين. شوف لا كان شي انسان بالك بعقله شوية نطلعوه. بلاتي بان لي واحد السيد هنا. اختي حلي الميكرو الله يرحم والدين. الله يرحم والدين، بغيتي تسبينا سبيني مباشرة. الله يرحم والدين. دويت مع اختي قلت لها تسد البيت. هاكاك، الا اختك ماشي مشكل، اختك ماشي مشكل. السلام عليكم. دابا هذا تا هو يطلع راجل وساد الميكرو، هبط الله يعطيك الاسهال. بغيت لك الصريصره اللي ما تبرا. غنطلعو شي واحد. زيد زيد، اللي مهتم بهاد السيدة هادي نادى، 27 عام، ساكنة في الرباط، وكتقلب على شي ولد الناس للزواج. الا كان شي ولد الناس هنا يكتب انا. الا كان شي ولد الناس هنا الزواج يكتب انا، نطلعو. MBC خويا، لا بالك شتا طلع اخويا الله يرحم الوالدين، تعاون معنا، راه هنا التعليقات كيطيروا.